السلام عليكم خوتنا المغاربة اللي داخل ارض الوطن واللي خارج ارض الوطن. فيديو ديال اليوم غادي نهضروا فيه على الفرقة ديالنا ولا بعض المهازل اللي عرفتها الساحة الرياضية في هاد la semaine هادي. d'abord، قبل ما نبدا الفيديو ديالي، كنتوجه بالدعاء للرئيس ديالنا السي محمد بودريقه بالشفاء العاجل ان شاء الله. حنا عرفنا بانه دار عملية جراحيه، رغم ان بعض الناس، surtout واحد خينا داك اللي كيتفى السيجار وكيديروا في التقاشر، كيقشوا كيديروا في التقاشر، خارجين كيقولوا بانه السيد هربان ولا هادي. الله اعلم، السيد راه مريض، كنتمناو ليه الشفاء العاجل باش يرجع لولادو ويرجع للعائلة ديالو ويرجع للفريق ديالو، والله يجعل ربي يشافيه. وكنغتنم نفس الفرصة باش نهنئ السي الحسين عموتة على ما قام به، finaliste ديال la Coupe d'Asie. كنتمنى ليه من القلب ديالي باش يربح هاد ال tournoi هادي وباش تماركا ليه comme quoi المغربي اللي دا كاس اسيا من بعد جوفان فيرا. واخا جوفان فيرا متجنس، ولكن غيبقى المغربي الحر اللي هو الحسين عموته. الكل كيعرف بان دابا الرجاء ولات كتحارب، يعني هاد الناس هادوك الشرع الانياب ديالهم بينو كل شيء. بداوها في les derniers matchs ديال l'aller، déplacement ديال بركان، خرجوا قال لك بركان شنو ما يديبلاساش البركان، رغم ان الوداد مشات، الجيش مشات، الجيش لعبات داك النهار مع الفتح، terrain الفتح دورو الجمهور ديال الجيش. اليوم كنشوفوا الجمهور ديال الوداد كاين في terrain الفتح. الرجاء ملي كتبغي تلعب كيقولوا لهم غادي تلعبوا بلا جمهور. علاش؟ الله اعلم. واش الرجاء كتخلع؟ واش بغاو يستوبيو الرجاء حيت بانت لهم الرجاء الفريق الوحيد اللي ما خسرش في l'aller، بغاو يستوبيو لغرض في نفسي يعقوب؟ يعني هما باغيين يقادوا ال championnat الرئيس ديال الجامعة باش تديها بركان. الله اعلم، mais هذا الشيء هذا ما خصش الانسان يسكت عليه. ولاو كيمنعوا بنادم من حق التنقل في بلادو، رغم ان الدستور المغربي وسيدنا كيعطينا الحق باش نديبلاساو. الا كنا غنديرو الشغب ولا درنا شي حاجة اللي مخالفة للقانون، حنا يديكم طويلة علينا، تقدروا تطبقوا علينا جميع لا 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 المسائل اللي غادا تكون زجريه، ولكن باش تمنعوا فرقه هكا لا. حنا كنشوفوا دابا الفرقة كيفاش ولات كتعامل. شفنا ذاك النهار ابسط حاجه، انا غنعطي un petit exemple ديال ابو سفيان. ابو سفيان résilia في الوداد، مشى من الوداد، résilia من طرف واحد، شغلو هذاك. donc حنا ماشي شغلنا واش غيتخلص ما يتخلص، عنده الحق ما عندوش الحق. كنعرفوا ان السيد résilia le contrat ديالو، خص العصبة والجامعة يحطوه الورقة ديالو باش يسيني ailleurs. من يعرفوه غادي يسيني في الرجاء ما يبلوكيوه. من يخرجوا الناس كتغوت وكتقول لهم كيفاش وعلاش وكطرح تساؤلات، عطاوه الورقة وقالوا لي حكا غتمشي للخليج، ما خلوه كيدور. حنا دابا شفنا déplacement ديالنا في برشيد، حنا غندخلو في برشيد، حنا في برشيد مدخلين برشيد بلا جمهور. باي حق؟ باي قانون؟ حنا دابا تاكدنا بان اللي كيحارب الفرقة هو القجع، ما كاينش شي واحد اخر كيحارب الفرقة من غيره. حيت باش يبلوكيو ورقة ديال ابو سفيان، شكون اللي عنده السلطة باش يدير هذا الشيء هذا؟ donc كاينين اوامر باش هاد الفرقة هادي تستوبا. غير ال message اللي بغيت نوصل انايا للقجع هو انك هاد الفرقة راه فريق الشعب. هاد الفرقة ما دخلت للقصر جوج خطرات قبل ما تجي نتايا على راس الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم. هاد الفرقة قبل ما تجي انت دات التيترات. هاد الفرقة جيتو، رغم انكم حاربتوها من نهار جيتو، كنلعبوا في اكادير وكان عندكم مخطط باش تلعب deuxième division، ولكن هاد الفرقة حيت عندها رجال ديالها وعندها جمهور ديالها وعندها شعب ديالها اللي وقف لكم الند بالند. ما صورتوا والو، كنتو كتخدموا داك الشيء من التحت، دابا بينتو داك الشيء علانيه. تعرفوا هاد القضيه، هاد الفرقة هي اللي قال عليها سيدنا وطلب من الفرق الوطنية باش ياخذوها كقدوه، وهذا جات كجمله، جات في رسالة ملكية اللي جاتنا حنا من بعد ما دينا كاس الكاف وكاس محمد السادس، رغم انكم نتوما ديتو كوبات وما جاتكم حتى شي حاجه، SMS ما جاكمش. هنا كيبان لك الفرق. ومن هذا الشيء هذا، على قبل هذا الشيء هذا كنحاربوا. حنا كنشوفوا جميع الصفحات كتهضر وكل شيء كيتفاعل الا DDR. DDR ما كي DDR ما خرجوا قال لك حكا وشو دابا. DDR قال لك حكا لا دخل للجامعة والعصبه commissariat برشيد ديالي ما بغاش. فهمتيني؟ هاد الناس هادو مني كان الزيات وكانوا les autres présidents كانوا كيخرجوا كيهيجوا الجمهور، انتدابات هادي، الغوت غوت على الزيات 3 jours ديال demi-finale ديال Coupe d'Afrique، سولوا على الانتدابات رغم ان الفرقة كانت فيها احسن effectif كاين في l'Afrique. دابا اللي الفرقة ميته قالوا لنا حكا ترشيد النفقات. دابا ترشيد النفقات. وما غاديش نديرو الانتدابات باش نديرو. ومن غير كنت دافع على الفرقه، راه كتسماو صفحة الانصار ولا دافع على الفرقه. الا كنتو خايفين ديروا فرقه ديال، متبقاوش تقولوا صفحة الانصار ولا، ديروا الصفحة ديالكم، فهمتيني؟ حنا مازال غادي نرجعوا l'affaire ديال ال digital، وكيفاش درتو في ال digital، وكيفاش مشى معاد، وعلاش مشى معاد و l'équipe ديالو، والغرض من داكشي كامل. راه ولينا كنشوفوا DDF توليد الرجا floqué هنا، ديما ديما رجا. واش عطيتو شي فلوس للرجا باش دير لكم هذاك ال sponsoring؟ شفنا نهار la présentation ديال المايو ديال الرجا مكتوبة تحت ديما ديما رجا. donc واش سؤال هنايا للرئيس بودريقه والسؤال للنائب الرئيس سي عادل هاله، واش DDF عاطيه فلوس باش ديروا هذاك sponsoring هكاك؟ واش تريد الرجا ولا رخيص؟ الا كانت DDF، ديروا ديما ديما رجا هنايا، ديروا الضمير هنايا، ديروا ابناء كريف هنايا، ديروا الاوفياء الله، ديروا كاع الصفحات. ما يمكنش صفحة اللي censée باش تدافع عن الناس وتدافع على الجمهور ديال الفرقة وتدافع عن الفرقه. ما شاء الله، شنو هو الدور ديالكم؟ شنو هو الدور ديالكم؟ حنا كنشوفوا هاد الفرقة هادي كتعذب، فرقه كتمحن، فرقه باغيين يستوبيوها باي وجه كان، وانتم ما كون غير سكتو، كون عاد بقيتو مخبين كما كديروا. ما يمكنش. ودابا هاد الصحافة اللي عندنا حنايا، هاد 140 صحفي اللي مشات، حتى واحد فيهم يقدر يخرج ويهضر على هاد الشيء هذا، حتى واحد ما يقدر. وحنا كنشوفوا هاد الشيء هذا، يعني الابتلاء اللي ابتلانا به الله هو هاد الصحافة وهاد الناس هادو اللي كيسيروا هاد الكره في البلاد. لكن النهار خرج الناطق الرسمي ديال الوداد ولا امين المال، ما عرفتش، هذاك السي طلال هذاك خرج ذاك النهار، pardon، خرج ذاك النهار كيقول لكم télécommande وشكون هادي وحنايا ونديرو عروق وخرجوا، عروق وخرجوا. لحد الساعة باقي ما طبق فيه حتى شي حاجه. السلامي نهار كان عندنا قال اللي غلب يعف نزلتو عليه، تليفونات خدموا. الرجا كتجلسوا 12 الليل كيخرج قانون الغد ليه. علاش هادشي هذا؟ الا كنا في دولة الحق والقانون ودولة المساواة والمنافسة الشريفة، خص المعاملة بالمثل. علاش هادشي هذا؟ القجع كيخلقوا عليك وكيقولوا لك حكا جيتي خدمتي الكره، ما خدمتيش الكره الوطنيه، خدمتي الوداد وبركان، الوداد وبركان. بركان اللي كتدخل ليها 200 ديال بنادم بالفرانك، كدير des recrutements بالملايير، حتى واحد ما غي poser la question شكون هما هاد. كل خطره كتكتب لينا هبه، بغينا نعرفوا شكون هاد هبه، هبه شكون هي؟ هادشي اللي بغينا نعرفو. كديروا لينا التقرير المالي 4 المليار هبه، رغم ان الفرقة هادي 10 سنين ما كانش عندها cumulus ديال المسخون، ما كان حتى واحد كيدير لها هبه. فرقه الدخلة ديال الحمام غلا من الدخلة ديال ال terrain، كيفرحوا على الراجل ملي كتجي كيعمر ال terrain وكتدخل معاك في les recrutements وكتزاحم معاك وكتعطي des salaires ودارت لها اكاديميه. ودابا تصوروا معايا الراجل سيدنا الله ينصرو هدا لا ارض وامر باش تبنى الارض، ساهمت فيها مجلس المدينه، ساهمت فيها وزارة الشباب والرياضه، الجامعه، بزاف اللي ساهموا باش تبنات هذيك الاكاديميه. باقيين واحلين يلاه قالوا بركان التبنات وسالات وخدامه، كيفاش الله اعلم. donc ما يبقاوش يقولوا لينا خدم الكره الوطنيه، ما خدم والو. راه championnat ملعوبه في ال terrain ديال السي المحمدي، حيت هو مول ال terrain. ملي demandات ليه الرجاء برشيد كتاخذ البشير، الوداد كتاخذ، ومني بغات الرجاء قال لهم لا، السي المحمدي، ايت المحمدي، حيت ديالو داك ال terrain ديالو، البشير ديالو، le titre foncier ديالو هو. ما يمكنش هادشي اللي واقع في هاد الكره هادي. كيفاش بغيتو تردونا؟ وانا هنا كنعاتب الصفحات ديالنا وكنعاتب المنخرطين ديالنا اللي كيبقاو كيتعايروا في الاوديوات. اخرجوا الشريف، اخرجوا هضروا على هاد الفرقة هادي والمكتب المسير. راه مني مشى عبدو الابراهيمي قدرتوا تهضروا على الفرقه، هضروا، ما قدرتوش سيروا الله يعاوننا ويعاونكم. خليو الناس اللي تجي تدافع على هاد الفرقه. فرقه ماتوا على رجال، فرقه مأسوها مقاومين، فرقه مأسوها نقابيين، فرقه مأسوها فدائيين. راه حميدو تهز في القتل ولا الكل حتى لفرنسا. من الناس المؤسسين ديال هاد الفرقة هادي. الا ما قدرتوش تدافعوا عليها، سيروا في حالاتكم. علاش تبقاو مخبين؟ علاش حنا كنسمعوا واحد كيدور على المنخرطين باش يجي في بلاصة بودريقه، رغم ان بودريقه باقي هو الرئيس؟ بودريقه ما déclara لا غيمشي لا حتى شي حاجه. خرجوا دافعوا اخويا على هاد الفرقة هادي، ما يمكنش. واش غتبقاو تشوفوا في هاد الظلم ولا نسحبوا؟ وصلنا مع 33 نقطه، مع 32 نقطه، ما بقيناش نطيحوا. صافي، خليهم يلعبوا بيناتهم. خلي بركان تلعب مع الوداد وبركان تلعب مع الجيش وتدي ال titre وصافي، عطوها ليهم. ما يمكنش. واش كتقلبوا على المنافسه؟ شايف هادشي؟ اما منين جيتو؟ اما وسختوا الكره. فرقه ما ديماش جماعة من 4 سنين بركان ما كنشوفوش التقرير المالي. دابا فرقه مسدودين لها les comptes. الوداد او فلوس دازت من ال compte ديال الكره لل compte ديال ال basket. واش عاد خلصت الكره؟ وهادشي ما فراسكش. هادشي القجع ما فراسكمش. هادشي هذا الجمهور فراسو، نتوما ما فراسكمش. ما اشنو ما على بالكمش؟ كيف l'affaire اللي كانت ديال سعيد الناصري، النائب الاول والرجل الثاني في الكره الوطنيه، والفضيحة اللي داير، ما فراسكمش؟ ما يمكنش. ولكن هذا رجاء الشعب، هذه راه الراجل اللي دخلت القصر جوج ديال الخطرات، اللي خرجت العائلة الملكية كامله، خرجت سيدنا في ال finale ديال ال coupe du monde ومولاي رشيد ومولاي الحسن، وما دفعوناش باش وصلوا لل finale وما جابوش لينا. وجابت les coupes d'Afrique من تونس مني كانوا جوج groupات، عاد ثمانية الفراقي كيدافعوا باش يوصلوا لل finale، وجابت coupe من وهران. وفي الوقت اللي كانت المغرب كيتحارب، ما كانش عندنا قاسامه وما كانش عندنا احمد بن حمد وما كانش عندنا هاد الشيء هذا، وما كناش كنلعبوها في finale. والغد اللي كنقولوا غنرجعوا للقانون القديم، جبناها برجالها. وفرقه دخلت القصر جوج الخطرات، وفرقه وصلوها جوج ديال المسائل الملكية جوج ديال الخطرات في ظرف ديال الشهر. وفرقه حاربات كتلعب ال coupe d'Afrique وخصها تلعب في اكادير و démarrer مع 10 الليل باش تمشي للفينينو. وفرقه بغيتو تردوها من الجزائر صحة باش تلعب ماتش وتعاود ترجع للجزائر، رغم ان القانون عندها. ولكن ديك الوقت كانوا رجال، كان سي زيات، كان مكتب ديال الرجال اللي وقفوا لكم وتحداو لكم وما خلاوكمش وداو championnat صحه. رغم وهذوك الناس اللي كيخرجوا كيلوحوا لينا التصاور ديال بودريقه هربان، راه بودريقه نهار كان سبعة ديال المنخرطين دعاوه. ما كنخبيوش. وبودريقه كاع تكون عنده شي حاجه، ما غاداش تكون صعب من التقواديت والبوفه، ما غاداش تقدر تكون صعب من الاتجاه في المخدرات والاتجاه في البشر. والبدراوي اللي مشى، راه ما ديناش معاه كاس ديال الماء، راه درنا معاه السينيه ومشى وخلانا. راه مني مشى حسبان، حسبان خلانا troisième، لعبنا la CAF. مني مشى حسبان وحنا كنلعبوا les coupes d'Afrique وحنا كنتكلاساو في البوديوم، حتى جا البدراوي وردنا اللور. donc الحمد لله وما كنرضاوش، وحنا كنطالبوا بالمحاسبه ديال الرؤساء ديالنا. حنا عارفينكم، اللي شافتو غنو بغات منه. عارفينكم، اللي كنديروها حنا كتقولوا ديروها نتوما. وحنا راه اي واحد، que ce soit بودريقه ولا غير بودريقه، تا واحد ما فوق القانون. اللي دار شي حاجه، اللي دار الذنب، يستاهل العقوبه. وما غيشرفناش حنا يكون عندنا رئيس كيدير ممارسات لا قانونية وغنغطيو عليه ولا غنخرجوا ندافعوا عليه ولا غنقولوا لا. حنا الاولين غنخرجوا ليه نقولوا ليه خصو يمشي للحبس. والكل كيعرف بودريقه اش كيدير، وكانوا حتى واحد ما كان كيعرف الناصر اش كيدير. تتفرق على قنبوله ولا اله الا الله محمد رسول الله. message les pages و message الجماهير الدراجة و message للمنخرطين: ما خصنا نوقفوا مع هاد الفرقة هادي، ما يمكنش نخليوها بحال هكا. راه اما لعبوا ولا تسحبوا، ما فيها والو. راه كنا غنلعبوا في كاس العرش، الصويري ما عجبوش الحال، كان في اكادير وقال لهم ما لاعبينش. ما نحضروش الراس، حيت هاد الناس هادو باغيين نكبر هاد الصغار، حيت الا بقيتو حشمانين وهكا راه غيعفطوا عليكم. ما تسنوش من الصحافة يهضروا، راه شفناهم داك النهار خرجوا. اللي انتقد وليد الركراكي كيخرجوا ليه. سي ماندوزا نوضوه، كان راقد، ما ينوضوه، قالوا لي كتب، كتب بلاغ. كتبتي بلاغ، ونهار خرجوا العموته كيسبوا فيه وكيقولوا ليه هاد ال PC وال portable ما هضرتيش عليه. رئيس ودادية المدربين والتكاس انت اللي كتنظموا ما كتديش. اش من مدربين السي؟ دابا ما كتبتيش بلاغ، ما كتبتيش تهنئه. لا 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 لا، ماشي مدرب هذاك عموته. ولا خصهم يديروا، يقولوا لك دير اش دير وخرجوا. لا حول ولا قوة الا بالله. ربي كيشوف وربي ما كيبغيش الظلم، وما بغيتوش تاخذوا الدروس من داكشي اللي فات، ومازال ربي غيخلص وغيبقى ان شاء الله. حينا الله تنشوفوكم. القجع شد لينا سيمانه بفت عباد الله حتى الناس بردات. احكا بعد اجتماعات واجتماع، امتى درتو هاد الاجتماعات؟ وشنو هي الخلاصه؟ كنتو كتحترموا الشعب وكتحترموا الجمهور المغربي وكتحترموا الناس وكتحترموا هاد البلاد وملك هاد البلاد، كون خرجتو درتو ندوه صحفية وشرحتو اسباب الاخفاقات. ما يقولش لينا الركراكي انا je suis responsable، انا المسؤول. اش غنديرو بالمسؤولية ديالك؟ اش غنديرو بها؟ انت قلتي لينا مسؤول، مسؤول، جابت لينا Coupe d'Afrique. خرجتو درت داكشي اللي في راسكم درتوه. والسي الركراكي راه بنادم كيكون هو le principe، كنعرف بنادم اللي كيكونوا عنده des principes. قلتي غتمشي تمشي، ما تقولش لي je vais voir avec mon président، non، تقول لهم غنمشي. اليو سيسي وصل le top، deux fois qualifié la Coupe du Monde، finale de la Coupe d'Afrique و Coupe d'Afrique، وخرج من البيلانتيات مع le pays organisateur، وحشم على عراضو ومشى. وانت باغي تبقى لاصق فيها خالدين فيها ابدا. لا اله الا الله محمد رسول الله. قهرتونا قهرتونا، لا محاسبه لا والو، رغم ان سيدنا الله ينصرو كيطالب بالمحاسبه وربط المسؤولية بالمحاسبه، ولكن الصحافة اللي كتمشي، واحد خارج كيقول لك وكلونا وشربونا، الله يخلف عليهم. طلبه نتوما وكلونا وشربونا. واحد الوقت داروا فيه، قال لهم حكا جمعية النشر والناشرين كيترأسها شي شحتان هي اللي خلصات. واش غنقول لك؟ الوجه اللي غنقول لك حشم عليه ما عندكش. وراه التاريخ كيقيد، التاريخ ما كينساش. وديما ديما رجاء، وديما ديما رجاء، وعاش الملك.